تميز اليوم الثاني من زيارة الفريق أحمد قايد صالح نائب وزير الدفاع الوطني رئيس أركان الجيش الوطني الشعبي للناحية العسكرية الثانية بوهران. تميز بتفقد وتفتيش بعض وحدات الناحية والاطلاع على الظروف العملية التكوينية والتحضيرية لأفراد هذه الوحدات، حيث شدد الفريق أحمد قايد صالح على ضرورة التقيد الصارم بالتعليمات والتوصيات المسداة، وهذا حفاظا على الجاهزية القتالية في أعلى درجاتها. الفريق أحمد قايد صالح قام أيضا بتدشين بعض المرافق الإدارية والبيداغوجية. نيروز محمد. بحقل الرمي البسيكولوجي لمركز التدريب للنقل، تابع السيد الفريق أحمد قايد صالح تمرينا بيانيا للرمي بالذخيرة الحية واجتياز الموانع. هذه ترخيصات الجزائر في الليالي التحالف الداخلية. بعد التحالف بدنية مطلوبة من كل عسكري باش يحقق المهمة نتاعو، لازم تكون عنده لياقة بدنية في الابتداء. كما تفقد بالقاعدة البحرية الرئيسية مرسى الكبير مكان رسو الغواصات ودشن مرافق رئيسية. وبمقر قيادة الناحية العسكرية الثانية التقى السيد الفريق بإطارات وأفراد الناحية، حيث ألقى كلمة تابعها جميع الأفراد وممثلي مختلف الأسلاك الأمنية عن طريق تقنية التحاضر عن بعد. ذكر فيها بأهمية هذا اللقاء الذي يأتي تزامنا مع استعداد بلادنا للاحتفال بالذكرى 61 لاندلاع ثورة نوفمبر المظفرة، مبعث الفخر والاعتزاز ومنبت المقومات الثابتة لهويتنا الوطنية. لقد أكد الجيش الوطني الشعبي استراتيجية التحرير الوطني من خلال اعتزازه بإحياء أعياده الوطنية على تمسكه الدائم بتمتين روابطه مع ذكريات تاريخية، وعلى أنه جيش ثوري المنشأ والجذور، وطني قيم ونبيل الروح وعزيز النفس، وهي فضائل سامية لم تأتي من فراغ، بل هي نتاج لتعلق أفراده بأخلاقيات نوفمبر الأغر ومبادئ ثورتنا التحريرية الخالدة، مبعث الفخر والاعتزاز ومنبت المقومات الثابتة لهويتنا الوطنية، والمصدر الدائم للحس العملي والمهني الرفيع الذي يلهم أفراد قوتنا المسلحة شعورا بالمسؤولية والالتزام بما وكل إليهم بكل تضحية والصمود، وهي قيم ترسخت لديهم في ظل قيادة فخامة رئيس الجمهورية القائد الأعلى للقوات المسلحة ووزير الدفاع الوطني، وكانت وستبقى دعامة الأساسية لتقوية عزائمهم ورفع من درجات انسجامهم. السيد الفريق حرص على التأكيد مجددا أنه على أفراد قواتنا المسلحة أن يكونوا على دراية دائمة بتسارع الأحداث في العالم وما تحمله من مخاطر، حتى يدركوا حجم التحديات الواجب رفعها والجهود اللازم بذلها. من الضروري أن يكون على علم بوتيرة المتغيرات والتسارع الأحداث في العالم، على وعي تام بما تحمله من مخاطر والتهديدات، حتى يدركوا حجم التحديات التي يتعين عليهم رفعها وحجم الجهود التي يستوجب عليهم بذلها بما يكفل حفظ الاستقلال الجزائر أرض الشهداء وأرض المبادئ الثابتة، ويسمح بالتصدي الصارم القوي ودون هوادة لكل من شأنه الإشارة إلى علاقة تجانس المجتمع الجزائري وتلقائز روح الإخاء والتضامن.
اللواء سعيد باي قائد الناحية العسكرية الثانية بدوره قدم عرضا شاملا حول الوضعية الأمنية بإقليم الناحية وكذا ظروف التحضير القتالي والتكوين.